نشوف السؤال ده مع بعضينا في الإملي. بيقول a 4-year-old boy presents with the new onset type 1 diabetes mellitus and diabetic ketoacidosis. He appears tired, but on physical examination shows only mild signs of dehydration. Initial laboratory tests reveal the following results. يعني ايه حالة ايه؟ طفل عنده diabetic ketoacidosis، واضح type 1 diabetes. السيرم جلوكوز عالي جدا طبعا، البوتاسيوم عالي، الارتير جاز ما اعرفش يعني مش مكتوبه ازاي دي، لكن المهم يعني الفكره العامه. معلش انا قلت انا مش حاطط الاسئله، انا بجاوب اللي موجود. فهو حاله diabetic ketoacidosis وبيسال the most important first step in managing this patient is to administer، وحاطط الانسولين ولاكتيتد درينجر سوليوشن. طبعا احنا بنخاف ندي بايكربونات بلايندلي كده، ليها مشاكل ضخمه جدا في الدي كي ايه، زائد ان الانسولين مش هيصلح الدي هايدريشن، يعني هيظبط الجلوكوز بس العيان دي هيدريشن وهيموت من شوك. فاول حاجه لازم افكر فيها ان انا ايه السيركيوليشن كامرجنسي، ادي نورمال سلاين الاول، وبعد كده ايه افكر ادي الانسولين. فاول حاجه بتتاخد الحقيقه افكر فيها مش الانسولين ولا اللاكتيتد، لا نورمال سلاين انفيوجن، دي اهم حاجه. اكوركت الدي هيدريشن وبعد كده الانسولين يشتغل براحته يبقى تمام التمام. لكن اول حاجه العيان هيموت من شوك، هعمل ايه انا بالانسولين وظبط الجلوكوز وهو هيضيع من شوك؟ فهنا هوت النورمال سلاين في الدي كي ايه ده اول حاجه تتاخد على طول، وراها الايه الميني دوز ايه انسولين. Clinical clues for diagnosis of portal hypertension include all of the following except طبعا portal hypertension مع سبلينوميجالي وهيماتيميسيس، ميلينا ممكن من الفينز dilated ascites، لكن pleural effusion is too far من البورتال ايه hypertension كميكانيزم. فكل الحاجات اللي فاتت دي السبلين الهيماتيميسيس ميلينا اسايتس كل دي حاجات بورتال هايبرتنشن، ولكن البلورال افيوجن ده طبعا هو الاكسبشن اللي واضح في السؤال. يعني معلش صيغه السؤال يعني زي ما قلنا اللي حاططها داخل على طول كده child 3 years old with wet purpura and platelets، يعني نمبر كان 3000 المفروض يحط بير ايه مليلتر. يعني الحقيقه الستايل ده كأن واحد بيتكلم واحد كده شفوي كده، بس يعني المفروض كانت تتحط بصوره شويه كلانجوج ارقى من كده. طفل عنده 3 سنين، البليتلتس 3000 بير مليلتر، وات از ذا بيست اكشن؟ نعمل له ايه؟ هو الحقيقه العرف يقول هو النورمال بليتلت كاونت 150,000 ل 450,000 بير مليلتر. لو قلت وصلت 3000 دي انديكيشن لبليتلت ترانسفيوجن على طول. فيوم ما يوصل الرقم ل 3000 بليتلت بير مليلتر يبقى دي انديكيشن لبليتلت ترانسفيوجن كما هو ذاكر هنا. وده الصوره اهي، النورمال 150,000 ل 450,000 بير مليلتر كيوبيك مليلتر. لو قلت عن 3000، ما هو الرقم 150,000 ده النورمال، لو قلت عن 3000 ده يحصل سبونتينيوس بليدنج في كل حته كارثي، فلازم ندي بليتلت ترانسفيوجن وبعد كده الاجراءات الاخرى. واحد عنده 25 سنه، واحده عندها 25 سنه presents with 2 week history of growths في الفالفر region. في الفالفا في جروثس كده، ولقيناها مالتيبل كولي فلاور فيروكاس ليشن. الشكل ده على طول كوندايلوما اكوميناتا اللي هي عامله زي الارنبيطه كولي فلاور دي. on the labia majora and minora. What is the most likely diagnosis؟ دي غالبا كوندايلوما اكويميناتا. الكوندايلوما لاتا دي بتاع السيفيلس، الكوندايلوما اكويميناتا اللي هي الهيومن بابيلوما فيروس اللي بيعمل كولي فلاور ماس بالشكل ده. وادي الباثولوجي بتاعها دي تيبيكال لما يقول لي ان في كولي فلاور ماس وفيروكاس ليجن كده اهوت عامل زي الارنبيطه. ده تيبيكال بتاع الكوندايلوما اكويميناتا. الكوندايلوما لاتا بتبقى فلات، وبتاع السيفلس حاجه تانية خالص. دي بتاع الهيومن بابيلوما فيروس اللي هي عامله زي الارنبيطه كوندايلوما اكويميناتا. طيب هنا السؤال ده 33 years old female presents 6 weeks after birth of her first child with a 2-week history of polyarthralgia. يعني واحدة جت بعد 6 أسابيع من ولادة أول طفل وعندها polyarthralgia وفيفر وسكين راش.
هو كومباينيشن ده بولي ارثرالجيا والفيفر وسكين راش بتاع لوبس. طب هل ده له علاقه بالحمل؟ نعم، الاستروجين بيأثر في اللوبس، وممكن بعد الحمل ايه يحصل ايه؟ اللوبس تبقى اجريفيتد. فيرست لاين انفستيجيشن شو، ده بيكررها تاني معرفش ازاي. الفيرست لاين انفستيجيشن شو ايه؟ اس ار هاي وات ذا بص، وده تيبيكال مع مع اللوبس. يعني هي الاعراض الفيفر والراش بوري ارثرالجيا مع الحمل دي تمشي قوي مع لوبس. الاي اس ار كان عالي، فالحقيقه كل الاحتمالات التانية يعني مش الاقرب لهذا الشكل، الفيفر والراش والبوري ارثرالجيا بعد ايه الولاده. دي تخلينا افكر، وتاثيرات الاستروجين والولاده في احتماليه ايه حاجه اكتيفيتنج ايه اللوبس، سيستميك لوبس، اللي كتير من الحالات ممكن نلاقي راش ايه في البتر فراي ارياز فيهم. ونشوف الاسئله اللي بعد كده باذن الله.